اوه يا ابو ال quantum. بوابة، يا بوابة المنطقة جديدة. سلايم جديد. الدنيا صدق صارت حمراء. هاي نادرة كلش. What؟ وحدة ثانية. What is this؟ slime جديد هالنوب، سلايم ناري. Cause you taste like candy. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اهلا بكم قناة العاب خنفشاري وراكي جيمر. اهلا بكم بالحلقة رقم 13 من اللعبة الخنفشارة Slime Rancher. ان شاء الله بحلقة اليوم راح نكمل من حيث ما توقفنا باللعبة، يعني نكمل بالاستكشاف. صارت لي هنا أنا راح اكمل. Okay، طبعا هذا هو ال trophy اللي حصلته بالحلقة السابقة. يعني شلون كان سلايم واحد هسه صار سلايمين. يعني خل اشتري والله بعض الاشياء. هذا جهاز tank booster ultra. Oh nice، و health nice. تطويرات يقول لك golden search hot ها lab upgrade. ما عندي فلوس. What؟ Oh damn، صار عندي هسه اقدر اشيل 100، حتى ما اعرف شلون نحكي. هسه اقدر اشيل 100 شغله. ممتاز يا اخي هاي الحركة. اثاري لما اشتري هنا من هنا تطويرات او تحسينات او اشتري او اشترك او ازيدا رتبتي بهاي الجمعية زي 7 زي اسمها، تنطيني تطويرات، صرت اسرع. Okay، وهسه اقدر اشيل هواي شغلات. Nice nice والله. طبعا خليت هنا هذا ال market link. هسه تقولون مو اكو market link هناك؟ اي اكو، بس حتى اسهل على الروبوت مالي، بدل ما ياخذ من هنا ويروح هناك، لا يخليهن هنا شوي اسرع، اسرع يعني افضل. هاي الشخصية بالحلقة السابقة شنو انطتني التطويرة مالتها بكل اختصار. Okay خلينا ناخذ هسه هذا. Okay شوفوا هسه هذا ياهو ياهو شايل بلورت، هذا راح يجي ويبيعهن هنا. المهم هسه بنبيع عن، شوفوا الارقام، واحد من عندهن ازرق صار. Okay هذا الازرق، المهم لما يصير لونها ازرق يعني تدبلت، يعني double السعر. تصير مرات قليله صراحة، ما من امها فايده هاي التطويرات، تطويرات ذاك الحجي افضل. Okay nice، هاي التطويره اللي خذيتها بالحلقة السابقة. هسه راح اخذ هاي التطويره خاصة بالدجاج. Okay ما بقى شيء، بقى كمية قليله كلش. شوف شكو هنا. Nice nice. What الدنيا صارت. Oh nice nice. طبعا مدى الطلقة. اوه شوف شوف شوف. Oh nice. لا عاد اقعد هنا انا واستهدفهم. والله منطقة ممتازة هاي. Okay يا مجبور اتحرك، هو يشجعني على انه اتحرك ما اظل ثابت. Okay اوه شكو من هناك. Nice مهارة هنا. Okay أوه هاي هم وماشيين راح ياخذون وياهم يعني. Okay هم وماشيين راح شلون نقول راح يطيحون بلورتات، اي واحد يصدمهم راح يطيح بلورت. يقول لك هذا yep، هذا انفجار اللي داير ما دايرة راح يذبون البلورتات مالاتهم. Yep خلص. Nice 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 nice. السباق حلو، بس هذا اللي احتاجه حاليا، ما احتاج اكثر. على المود هاي راح انهي السباق، ما ادري شلون راح انهي. Yep نخلص. Nice 84، لا بأس به 84. Okay نشوف 50. يا بطتني التطويرة مالتها. هسه راح نشوف شنو التطويرة هاي. كاب ما ادري شنو. Yep هواي سالفين. التطويرة الجاية راح تعطينا منطقتها. Yep راح تعطينا منطقتها على ما اعتقد. منطقتها هاي مو منطقة، yep منطقة ما ادري والله ما ادري. تحتاج 700. كل مرة العب اللعبة اجيب 120 الحد الاقصى. المهم هسه راح نشوف شنو تطويرتها. نقول بسم الله. كل ما تعدى من هاي التليبورتات تشكل، خاصة teleport ذاك الحجي. المهم اللي يحتاج دجاج. لو تلاحظون انا شايل وياي من هاي الثمرة المقلتشة ال quantum، وشايل هن، وشايل جزر. ليش شايل ذني؟ لان راح اروح المنطقة الجديدة، فاحتمال اشوف جوردو بطريقي، فلهذا السبب اخذ وياي دجاج واخذ وياي هالشغلات. منطقة دجاج، هاي اول منطقة دجاج راح تكون. شوف هسه احنا مستخدمين هاي، مستخدمين هاي، مستخدمين ال soil، ومستخدمين هاي، بقت بس هاي وهاي. هاي coop اسمها، منطقة الدجاج. عش، خلي كم دجاجة من هذا. اقدر انوع، اعتقد اقدر انوع بيناتهم، ولازم تكون بيناتهم ديج. okay، شو اسمه هذا؟ الروستو. ديج ديجين ثلاثة، ما ادري اذا يشكل فرق عن اثنين. المهم هاي والله اقدر اخلي اذا كانت اكو سلايمات منا منا، تبقي سلايمات الجائعة بعيدا يقول لك. okay، هاي راح تخليهم يتكاثرون اسرع يمكن، او راح fast. هاي راح تسرع من انتاجية البيض والكتاكيت الضعف، بينما هاي تقول لك very last، ها تقول لك هاي تسرع همينه، تسرع ما ادري والله ما ادري. هاي التطويره الجديده، deluxe upgrade، special upgrade. Nice، هاي التطويره بكل اختصار. okay، هاي التطويره اول شي شلون بروباغندا للدجاج انه اخدعهم، ما ادري الصراحه. بس هذا بكل اختصار راح يسحب ال elder. ال elder شكلت اللعبه يا. okay، رجعنا لكم. هذا اللي اعرفه بانه يسرع من الدجاج او من تكاثرهم، وهاي تطويرة الصراصير تخليهم ما ادري الصراحة. بس هي السالفة بانه وحدة تزيد من اعدادهن. okay، عدد الدجاجات اللي اقدر احتفظ به بنفس ال corral، والثانية تسرع من انتاجيتهم خلينا نقول. وهاي التطويرة بكل اختصار تاخذ تسحب الكبار بالعمر من عندهم، ما تسحبهم كلهم، تسحب بس الكبار. okay، لان هم يكبرون، راح يكبرون بالعمر. نقول بسم الله. okay، اتوقع اكو هنا جوردو مال ال quantum، على مود هاي جبت الاكل المفضل له. okay، جبت دجاج احتياط خاف اكو جوردو ياكل، وجبت جزر خاف اكو جوردو ياكل جزر. سوي احتياطاتي خلينا نقول. هل منا طريقي؟ والله yep، منا. شوف شني هاي؟ لا مو هاي. يا بنروح منا لان ابد ما مكمل طريقي من هاي الجهة. جوا ما ادري. Yep، طحت جوا. شيش. نشوف فرد مرة شنو جوا. Okay، شنو موجود هنا؟ Nice nice. التارتار بسرعة يصير هنا. اوه، ولا ما احتاجه، ما احتاج البلور مالاته. Okay، الذهب ما اقدر احصل عليه، يعني ما اقدر احتفظ به مثل بقية السلايمات، لا يقبل. Okay، شيش، منا طريق هو، yep منا، بس نستكشف ذيك الجهة اللي ما رحت لها. Okay، المنطقة اللي اول مرة اشوفها راح اطلعها لكم، يعني تستكشفونها وياي، بس المنطقة اللي already يعني شايفينها وياي ما حاجة نشوفها. Okay، يعني ما حاجة اسجل لها. اوه هذا، yep هذا chest. يلا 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 stamina. Damn، هسه اقدر اشيل 100 شغلة، يعني مثلا 100 بلورت. قول بسم الله. موارد. اوه لا مو موارد، هاي اشياء جمالية لازم اسوي لها craft. Okay، الاشياء اللي اخذها من الاشتراك بالجمعية او هيك شيء، هذني ما حاجة اسوي لنا craft على ما اعتقد. بعض نقدر او بعضهم لازم اسوي لهم craft وبعضهم ما حاجة. Okay nice. يا كل شوي يصير starter. Okay، شوف منا ماكو شي. ان شاء الله فرد حلقة اروح افتر ورا الصناديق، اكو صناديق ثمينات كلش يعني. Yep، وصلت لنهاية المنطقة، nice. اكو صناديق ثمينة كلش او مفيدة خلينا نقول، اكو صناديق ما من امها فايدة، صناديق اشياء جمالية. Okay، yep منطقة، يعني سمعت صوت الباب ينفتح وينسد. Nice. ولا شنو فايدة هذا؟ اذا يفتح ذني ويسدهن. okay، اوه يا ابو ال quantum، ابلع، جبت لك الاكل المفضل مالك. ما اعتقد راح يحتاج اكثر. Yep، ممتاز ممتاز. مفتاح، اربع مفاتيح عندي، nice والله. okay، شوف شنو عندك هنا. ما عنده شي wow. شنو عندك هنا؟ Yep، ما عنده شي wow، ما عنده شي wow. خلينا نذب الاكلة مالته. Okay، شبعوا شبعوا، ما اعتقد راح احتاجه. Nice nice. اريد منطقة جديدة، اريد استكشف منطقة جديدة واريد سلايم جديد، لان يعني شلون احتمال مليتوا من هاي السلامات المتعودين عليهن. تحسوني انا جاي احلب اللعبة، بس هو هذا اسلوبي بالالعاب، لازم اعرف كل شيء باللعبة. Okay، يلا انتهي من عنده. هاي منطقة جديدة؟ اعتقد هاي منطقة جديدة، لان اكو حاجز هنا. شوف، اكو حاجز هنا يمنعني بانه اطلع هيك قبل. Okay، نشوف شكو منها بالبداية. اعتقد chest في مكان ما. Okay، ياهو، شوفوا هسه الماي اللي ايش قد راح اقدر اخذ؟ 100، كمية ممتازة. Okay، يا puddle slime بكل مكان، احتمال يخلون chest ات بنص الماي. Okay، نشوف شكو منه. Nice nice، لحد الان nice. اكو شي فوق، لازم اكو شي فوق. هاي منطقة ما مش تقدر تدخل لها، اللي هي هاي. هذا اني ال H ما اعتقد راح، يعني ما اعتقدكم مهتمين بيه، يعني هاي ما جاي اقراها. Okay، nice. Sheesh، ما عندي teleport حاليا. Okay، yeah، اكو teleport هنا. Yep، اكو teleport رجعني للبيت. Okay، هم هذا نسيت شو اسمه، ستوني هن. Okay، يا بطريقة من هنا. Okay، هي بطريقي من هنا. Nice nice، لحد الان وصلت لنهاية ال map. Yep، وصلت لنهاية ال map. Okay، هل اكو chest؟ يا اخي هاي ما من امها فايدة هاي الصناديق. كان يطلع من هاي الصناديق تطلع اشياء جمالية، اشياء حيل عاجبتني الصراحة. Okay، بس هسه ما جاي يطلع لي شيء. نزل تحديث يمكن. هذا رجعني للبيت. ما مهتم، يعني لحد الان انا ما اكتشفت فرد شي wow. اي، ال quantum صار لونه ابيض، ليش يا هل ال quantum شكل لونه احلى؟ احلى من الاصفر؟ ما ادري الصراحة. Okay، هذا شلون لونها؟ ازرق. Okay، مثل لونها باهت، يعني ظلمه يمكن. اوه هذا الجهاز اذا خليته بالقاع، يعني اسوي هيك واخليه عادي، وهنا بخلي ببطن الاكلة المفضلة للسلايم المستهدف، خلينا نقول. اوه، المنطقة الجديده، اخيرا منطقة جديده، حتى احسكم مليتوا. Okay، yep، خلي الاكل المفضل للجوردو وهو راح يجيني. اوه، what we have here؟ ايش عندك هنا؟ Okay، اوه، تابي. لا لا، مو تابي. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. لازم اجيب quantum plort واجي بسرعة. Okay، شوف شلون صار شكلهم، ما ادري والله. Okay، اكل، لا اكل هذا ال plort مالتك. Okay، جبت 7. Yep. Nice. اوه اوه، بوابة. Yep، بوابة المنطقة الجديدة. Okay، damn، بالمنطقة الجديدة، ممتاز. يعني انا خلصت هاي الجزيرة الرئيسية، هسه انا راح اروح بالجزيرة الغامضة، تقدرون تقولون. Okay، منطقة صحراوية الظاهر. Nice والله nice. اريد ان teleport هنا، اريد teleport او اريد ان okay، اريد ان الاجهزة مالتي هنا. شوف منها، ماكو شي. احتمال. Yup، انفتحت لي teleport جديده. ممتاز. اريد ان اجهزة مالاتي، خليني جوا. Damn يا اخي، damn damn damn. منطقة جديدة. خلي الاجهزة مالاتي وحدة من هاي، اكبر كمية اجهزة، لان احتمال كبير تعطيني الموارد اللي ما كنت اقدر احصل عليها. Okay، لا نريد هناك. أوه! سلايم جديد اخيرا يا رجل. Okay، اخيرا. خلي اكبر كمية ممكنة. متأكد راح ينطوني فرد شي wow من هاي الحركة، ما معقولة. Okay، هاي هنا. كأني خليته هواي دريلات. Yup، كل عندي دريلات، كلهن دريلات. Damn damn، slime جديد، ممتاز. Okay، نخلي من ذني همه. اوه، هذا هو السلايم الجديد، ال Gordo ماله. اوه، شنو هالبذرة؟ Okay، هاي لا. Nice nice، لحد الان جاي استكشف. اوه nice، اريد من عنده هذا. ايش ياكل؟ ان شاء الله ياكل، ان شاء الله ياكل فواكه، fruit. ممتاز، اسمه dervish slime. Nice، ياكل fruit مو vegetable. ممتاز، هسه انا فرحان. شوف الفاكهة مالته شلون صايرة. يقول لك يابا هذا ياكل prickly pear. هل عندنا يا هذا؟ لا، ما اعتقد، بعد ما استكشفته. Okay، nice nice. نريد من عندك. خلي ذني هنا. Okay، nice nice. لحد الان dervish اسمه. اوه، هنا هنا هنا. خلي هاي هنا، خلي هاي هنا. Yup، ما اريد اخلي اكثر، اريد استكشف حاليا. Damn المنطقة. شوف الدجاجة، دجاجة جديدة. خلينا نذب هذا. Okay، حتى نحصل على الدجاج الجديد. Yup، هذا عندي اياه من قبل. Yup، عندي اياه ستوني. Okay، nice nice. شيء جديد هذا؟ لا، heartbeat. ما اعتقد شيء wow لحد الان، ما عدا المنطقة شكلها حلو او مميز. عندك هنا ال Gordo. Nice. اوه، هاي الدجاج الجديد، دجاج ملون. Yup، موته. Okay، لا نريد dervish بعد. شكلت اللعبة يا رجل يعني. أوه. Okay، جاي اسمع الصوت. اوه اوه، damn، ال gilded ginger، ginger شباب، حصلنا ginger. Ginger يعني عرج الحار، مو يعني زنجبيل. Nice nice. اعتقد هذا يخص ال gold slime. Okay، هذا جدا جدا نادر حسب ما سمعت. Okay، شوف والله Slimepedia. Yup، هذا gold slime، هذا احلى اكل بالنسبة لل gold slime، بس نادر كلش. يا شيخ. Okay، كل مرة نروح من هناك قلتك. خلينا نشوف شنو من هنا. Okay، nice بي nice. وك صندوق. Nice، موارد هسه راح تعطيني، وموارد ثمين. لا، مو موارد. شيش، هسه تقولون جاي يسوي حسن. المهم رايح لل Gordo، رايح له على المود بس انطي اكله وحده. Okay، ياكل ما ياكل هذا. Yup، ما ياكل هذا وما ياكل هذا. الدجاج هاي ما اعتقد راح احتاجها هم. Okay، نستكشف اكثر. Nice nice. هاي المنطقة راد لها تسلق. Okay، yup عندك، أوه، yup عندك منطقة هناك. Okay، nice. اللعبة جاي. What، مستحيل. اربح. لا تقوله، مستحيل، هاي نادرة كلش. What؟ وحدة ثانية. Okay، وش الدنيا صارت حمراء النوب؟ Yep، الدنيا صارت حمراء. Yep، لا، what؟ الدنيا صدق صارت حمراء. الو، what؟ ايش جاي يصير؟ الو، ياها، جاي اسمع اصوات. لا تقول لي هاي بذرة الثالثة. Okay، جاي يصير. Okay، what the hell؟ What is this؟ Slime جديد هالنوب، سلايم ناري. Okay، slime الناري، yep، بالضبط. Okay، nice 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 nice. اريد سلايم جديد، ليش لا؟ طيني طيني سلايم جديد، ممتاز. تعال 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 تعال، جاي اسمع صوت. What؟ لا تقول لي اكو بعد. Okay، شوف شنو عندك هنا. اريد. Oh nice، تعال. يتوفون يتوفون. حصلت يعني سلايمات اليوم، والله nice، والله nice. بس اكو فرد شي فوق ما استكشفته، مو؟ Yep، استكشفته. بس نحفظ منطقته، هذه منطقته. المشكلة جاي تقلتش اللعبة، جاي تقلتش، تطردني برا اللعبة. حركة مزعجة كلش، تخليني اعيدا من حيث ما صار save. Okay، ان شاء الله ما تقلتش اللعبة، ان شاء الله ما تقلتش اللعبة، ان شاء الله ما تقلتش اللعبة. اوه، ديم المنطقة. وذاك شنو ذاك؟ ذاك شنو ذاك؟ الو، جوردو الثاني، ممتاز. شلونك حب؟ طبعا ما تاكل جزر، المن جاب الجزر لعد ما ادري. Nice والله nice. Okay، nice والله. واكو شنو هاي التطويره؟ واكو بنانه. اوه، ذيك الخريطه، إي، اهم شي الخريطه يا اخي، اهم شي الخريطه، فك لي ازمه. تعال انت. Okay، ممتاز ممتاز. Damn، والله استكشفنا هواي وتقدمت باللعبه. حاليا انا يعني خلص 70% من اللعبه يمكن. Okay، لان هاي الخريطه الاصليه به محتوى اكثر من هاي، مبين هاي مبين قصيره كلش، يعني بحلقه واحده بس اكتشاف واحد وصلت لي هنا. Okay، nice nice. Okay، yep، تاكل لحم. هسه طلع على الخريطه، ممتاز. شوف شنو هذا ال chest. Okay، دجاج، nice nice لحد الان. غير شكله، ما ادري والله يا هو الاحلى. Okay، ما ادري، بس اعتقد لازم نكمل استكشاف بالحلقة الجاية. Yep، لان محتوى كافي هسه. خليت هاي الالات، ان شاء الله بالحلقة الجاية نكتشف شنو راح ينطني ان شاء الله. الموارد ال deep web، ما ادري ايش اسمه المادة. البوابة مشعة، فيها ضوء قوي كلش. Nice nice. Okay، yep، نرجع من هاي البوابة. Nice. اوه، بمنطقتي قبل عندنا سلايمين جدد، وعندي هذا ال gold ginger. Okay، gilded ginger، هذا نادر كلش على حسب ما سمعت يعني. Okay، خليه هنا. حبتين من عنده، ممتاز، بالصدفة لقيته. Damn والله. Okay، هذا ياكل فواكه، بس ما ادري ويا من راح استبدله او بي من راح استبدله. Okay، احتمال ويا ذاكولي او ويا ذولي، ما ادري. اشوف يا هو السلايم اللي سعره طايح. ف okay شباب، اللي هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا عجبتكم الحلقة لا تنسونا بال like والاشتراك، واذا عندكم شيء تقولونه او لعبة تريدون العبها اكتبوا لنا بالتعليقات. نشوفكم باكر الساعة بال7 بالليل وهي لعبة Sekiro Shadows Die Twice. Okay، يلا bye.